بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الكبير، هو الله الحفيظ، هو الله الحسيب، هو الله الجليل، هو الله الرقيب، هو الله المجيب، هو الله الحكيم، هو الله الودود، هو الله الباعث، هو الله الشهيد، هو الله الوكيل، هو الله القوي، هو الله الولي، هو الله الحميد، هو الله الرحيم، هو الله الملك، هو الله السلام، هو الله المؤمن، هو الله العزيز، هو الله الجبار، هو الله الخالق، هو الله البارئ، هو الله الغفار، هو الله القهار، هو الله الرزاق، هو الله الفتاح، هو الله القابض، هو الله الباسط، هو الله الرافع، هو الله المعز، هو الله السميع، هو الله البصير، هو الله العدل، هو الله اللطيف، هو الله الحليم، هو الله العظيم، هو الله الشكور، هو الله العلي. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم إني أسألك بحرمة هذه الدعاء وبما فات منه من الأسماء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله يا رحمن، يا رحيم يا كريم، يا رحيم يا كريم. هو الله الكبير، هو الله الحفيظ، هو الله الحسيب، هو الله الجليل، هو الله الرقيب، هو الله المجيب، هو الله الحكيم، هو الله الودود، هو الله الباعث، هو الله الشهيد، هو الله الوكيل، هو الله القوي، هو الله الولي، هو الله الحميد، هو الله الرحيم، هو الله الملك، هو الله السلام، هو الله المؤمن، هو الله العزيز، هو الله الجبار، هو الله الخالق، هو الله البارئ، هو الله الغفار، هو الله القهار، هو الله الرزاق، هو الله الفتاح، هو الله القابض، هو الله الباسط، هو الله الرافع، هو الله المعز، هو الله السميع، هو الله البصير، هو الله العدل، هو الله اللطيف، هو الله الحليم، هو الله
الله العظيم هو الله الشكور هو الله العلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم إني أسألك بحرمة هذه الدعاء وبما فات منه من الأسماء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا رحيم يا كريم هو الله الكبير هو الله الحفيظ هو الله الحسيب هو الله الجليل هو الله الرقيب هو الله المجيب هو الله الحكيم هو الله الودود هو الله الباعث هو الله الشهيد هو الله الوكيل هو الله القوي هو الله الولي هو الله الحميد هو الله الرحيم هو الله الملك هو الله السلام هو الله المؤمن هو الله العزيز هو الله الجبار هو الله الخالق هو الله البارئ هو الله الغفار هو الله القهار هو الله الرزاق هو الله الفتاح هو الله القابض هو الله الباسط هو الله الرافع هو الله المعز هو الله السميع هو الله البصير هو الله العدل هو الله اللطيف هو الله الحليم هو الله العظيم هو الله الشكور هو الله العلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم إني أسألك بحرمة هذه الدعاء وبما فات منه من الأسماء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا رحيم يا كريم